اقول لكم ايه؟ قرص الطعميه ابو جنيه بقى ب2 جنيه. قرص الطعميه ابو جنيه بقى ب2 جنيه. ها؟ على العوض يا رب. بقول لكم ايه؟ بتوع الطعميه دماغهم مهويه. على انما دماغهم مهويه. وبتوع الفول خلاص قلبهم هبوط. قلبهم هبوط. بتوع الفول قلبهم هبوط خلاص. وبتوع الطعميه دماغهم مهويه. ايه طعميه ايه اللي بقت ب2 جنيه؟ انت بتستهبلوا انتوا. قرص طعميه ب2 جنيه، امال المحشيه بكام؟ ب5 جنيه. الساعة ب5 جنيه والحسابة بتحسب. الساعة ب5 جنيه والحسابة بتحسب. الساعة ب5 جنيه والحسابة بتحسب. أنا